السلام عليكم البنات، كيف راكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير. كيف راكم دايرين مع الصحة؟ ان شاء الله تكونوا لاباس. خواتاتي قولوا معايا كامل امين. اللهم بارك لنا في شعبان وبلغنا رمضان، اللهم بارك لنا فيما رزقتنا وارزقنا خير منه، اللهم اهل علينا شهر رمضان بالامن والايمان، امين رب العالمين. كيف راكم خياتي؟ ان شاء الله تكونوا بخير. اليوم حبيت نتقاسم معاكم كرتونة وش وجدت انا رمضان، كرتونة رمضان، ونفيد ان شاء الله اخواتي ببعض النصائح. ان شاء الله ربي يقدرني ونفيدكم ولو بشيء بسيط فقط. المهم اخواتاتي قبل ما نبدا القضيان هدايا حبيت نقول لكامل الاخوات ان شاء الله رمضان راهو قريب، رانا في شهر شعبان، رانا في غره شهر شعبان، رانا في الاول تاعو صافي. في هذا الشهر راح نبروفيتيو من كل النواحي، من الناحية الدينية ومن الناحية الاقتصادية. دوكا هذا ان شاء الله شهر شعبان انا نعتبره تمرين النفس تاعك، تمرين للنفوس على الطاعات. اختي الى ما صمتيش دينك مازال عندك الوقت صومي دينك. الى صمتي دينك بالصحة ولهنا نبروفيتو نصومو ايامات اخرى، نصومو الاثنين، نصومو الخميس، نصومو للاجر، وان شاء الله ربي يتقبل منا. ثاني في هذا شهر شعبان ندربوا نفسنا على ندربوا لساننا على الذكر وعلى الطاعات، نكثروا من قراءة القرآن، نقروا يا ربي صفحة في النهار، ونذكروا الأذكار، يا ربي يرزقني، يا ربي يبارك لي في صحتي، الدعاء، أذكار الصباح، أذكار المساء، و surtout اختي الدعاء. حبيتي يا اختي يجيك الخير وتعيشي في صحة وفي هنا. الخير ماهوش غير دراهم، الخير راهو صحة، راهو هنا، راهو دراري قاريين، راهو زوج صالح، راهو بيت فيه سكينة وطمانينة. حبيتي كامل هذو الخيرات اختي عليكي بالدعاء، دعي كل يوم، دعي كل يوم يا ربي ارزقني، يا ربي افتح لي بيبان الخير، يا ربي انصرني على من عاداني، يا ربي بعد عني ولاد الحرام، يا ربي بعد عليا اللي ما يحبنيش. دايما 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 يا ربي حصني وليداتي، يا ربي حفظهم. رانا في وقت واعر ووقت صعيب، كل حاجة فيها استغفر الله، ماشي كيما وقت بكري الناس عايشه بالنية برك هكذاك. دوكا لا اختي اجتهدي اجتهدي دائما، دربي لسانك على الاذكار وعلى الدعاء. ورانا في ايام مباركة، الشهر فات علينا شهر رجب وشهر شعبان، وان شاء الله يا ربي بلغنا شهر رمضان لا فاقدين ولا مفقودين. من ناحية اختي الناحية الاقتصادية، هذا من الناحية الدينية. من الناحية الاقتصادية هذا شهر شعبان تحاولي انك تنقصي في المصروف، طيبي لوليداتك، surtout لوليداتك صغار، طيبي لهم اكلات اقتصادية، طيبي لهم مرات مقارون، مرات سباغيتي، مرات دير لهم مسفوف طعام بالبن، مرات كسره وشوية bouillon. L'essentiel نقصي من المصروف باش تقدري ان شاء الله كي تلحقي رمضان تقدري تصرفي، تقدري تقضي له، parce que على بالنا كيما كامل الاخر الجزائريين طبقه متوسطه، ما كاين اللي راهم ربي يبارك لهم عندهم الدراهم، والناس الاخرى كاع الاغلبية راها طبقه متوسطه، يعني ما بالدرجة ما همش لاحقين. دوكا ان شاء الله رمضان يجينا اخر مارس، دوكا اللي خلص في ال début تاع مارس وراح قضى الشهرية، القضية تاع الشهر تاع مارس كيما موالف يقضي، وجا في اخر مارس جانا رمضان، ان شاء الله ربي لحقنا ليه بالصحة والهنا. راح نقضوا ثاني القضيان تاع الشهر تاع رمضان. دوكا اللي ما عندوش مسكين غير هذيك الشهرية برك ما يلحقش، كي déjà قضيتي في ال début تاع الشهر، قضيتي الشهر وعندك في الاخر قضيان تاع رمضان، تكملي ان شاء الله يجيك افريل، يامات من افريل، ويجيك العيد، ويجيك كاطو العيد، وتجيك لبسه الدراري، ويجيك المصروف. صافي نهيو روحنا l'avance، نوجدوا روحنا من قبل، نقضوا بشوية بشوية باش كي يلحقنا ان شاء الله شهر رمضان نلقاو روحنا نقصنا حاجة كبيرة. même مازال ما بديتي ما درتي والو، دوكا تقدري ديري اختي، شري شوية زيت، شري شوية ما على باليش انا، شري شوية دجاج غسليه وقطعيه حطيه في ال congélateur، شري طوماطي، شري السكر، شري الحاجات الاساسية اللي ناكلوهم، اللي المواد الاساسية. ان شاء الله نتمنى راكم فهمتوني. المهم شوفوا انا اختي راني دايرة ورقة وستيلو، انتيا الا ما عندكش ورقة وستيلو راكي ما درتي والو، ما على بالكش واش راكي تاكلي في الشهر واش راكي تصرفي في الشهر، راكي ما دايرة فيها والو. لازم عندك ورقة وستيلو وتكتبي قضيانك. شوفي انتيا القضيان تاعك اللي راكي موالفه تشريه كل شهر. كيما تشري السكر، الزيت، القهوة، الصابون. في رمضان زيدي من كل حاجة حاجة يا اخي. مثلا عندك مولفه في الشهر تشري تاكلي 3 كيلو تاع السكر تستهلكيهم، زيدي كيلو. مولفه الزيت تستهلكي 3 لتر، زيدي ريتله. مولفه 4 لتر، زيدي ريتله، ديري 5 لتر، حطي حاجة زايدة. فهمتيني اختي؟ هكذا باش ما تطيحيش en panne. هذه هي، انا هكا ندير، عندي 3 كيلو في الشهر تاع السكر، رمضان نزيد كيلو، 4 كيلو، 4 كيلو ان شاء الله ما نخرجش عليهم في رمضان. نقصوا من القليان، نقصوا من les sucreries، الحلويات راهي مضرة بالصحة، ما تكثروش بزاف. هاتي شفتي في اليوتيوب زلابيه، نوض ندير مقلة فيها 2 لتر تاع زيت والعسيله واني نوض درت زلابيه. شفتيها دارت قلب اللوز ما نعرف باه، رحتي درتي قلب اللوز. ديري قيس، كولي ماشي ما تاكليش، بصح ديري قيس وما تبذريش يا اخي، وديري حاجة اللي تخرج على صحتك وتخرج على جيبك. هذه هي. نقصوا من السكريات، نقصوا من الزيوتات، من القليان، نقصوا من الحاجات هذو كاع ما نسحقوهمش. الفراميج، شري فرماج قيسك، شري باش شوية تاع بوراك، شوية ديريه الكراطه وروح تربح. ماشي نروح نشوف فلانه طيبت وفلانه دارت ونوض انا نعاند وانا ما عنديش. قيس قيس دراهمي قيسهم، يجيني يلحقني العيد ما نحطش même pas طبسي تاع حلوة لوليداتي، ولا وليدي سخف في هذاك السبرال نقول له وليدي ما كاش الدراهم. لا لا، كل شيء بالمعقول، كل شيء نديروها، كل حاجات نديروها في الوسط، في المعقول، الاعتدال، الاعتدال في كل حاجة. هذا ما كان. شوفوا انا خواتاتي راني قريت هذا القضيان من قبل وزدت كتبت قضيان، هاوليك نقرب لكم، كتبت واش خاصني ان شاء الله في قضيان تاع رمضان والقضيان تاع العيد ثاني. راني قريت شوية وزدت كتبت واش خاصني، و même حطيت même les prix تاعهم شحال باش نعرف شحال راني ندور الدراهم اللي مازالوا خاصني راح نصرفهم. هذه هي المراة تاع الدار، لازم تكوني واقفة على كلش. هذه هي، كل دورو عنده بلاصتو، تزيدي حاجة من تنقص لك من حاجة واحدة اخرى. ما نطولش عليكم خواتاتي بزاف في الهضرة، نوريكم انا واش جبت وان شاء الله تستفادوا. شوفوا خواتاتي، الزيت تاع زيت هذا راه منحوه البيدون. انا موالفه نشري تاع 5 لتر، هذه المرة ما لقيتش، لقيت حاطين تاع ريتله وتاع 2 لتر. شريت هكا فردو تاع 2 لتر، فيها 1 2 3 4، فيه 6 قراعي، 6 قراعي تاع 2 لتر، صافي فيه 12 لتر. جاني اقل من البيدون. موالفه نشري بيدون تاع 5 لتر، موالفه نشريه 62000، هذه جاتني بالقرعة تاع 2 لتر جاتني 24500، صافي طيح لي 5 لتر ب 61000. l'essentiel انا عندي في رمضان ان شاء الله هادو زوج قراعي، موالفه نستهلك انا 3 لتر، نحط 4 لرمضان ونمشي معاهم بالعقل، وان شاء الله تكفيني هذه الميزانية. انت تسببي وربي ان شاء الله يسهل لك ويبارك لك في القضية نتاعك. جبت ثاني عندي قرعه تاع زيت زيتون، نحبوا نديرو حميص، نديرو شلاضه، نحب نديرهم بشوية تاع زيت زيتون. شريت قرعه تاع لتر تاع زيت زيتون تاع هذا العام جديدة. ثاني اختي واش جبت باطه تاع السمن مدينة. انا السمن ما نطيبش بها على العام، نشري برك هكا في رمضان باطه تاع السمن، يعاون الزيت ثاني بنين في الشوربة وفي les plats traditionnels. جبت ثاني باطه تاع مارغرين تاع فلوريال، هذه راهي دير 20500 ولا 21000. جبت باطه. جبت اختي ثاني السكر، مثلا جبت 3 لتر 3 كيلو، زدت كيلو، وان شاء الله تكفيني. ما نكثرش هذا العام، décidé ما نكثرش بزاف الحلويات. انا ولادي ما ياكلوش بزاف الحلو، même مولا بيتي انا اللي كنت ناكل بزاف الحلو، نحب القلب اللوز، نسخف عليه، نسخف على القطايف. قلت ندير ماشي ما نديرش، بصح ندير تاع مرة برك تاع سخفه. هذا ما كان نقص شوية الحلو، parce que درت les analyses الاخرين لقيت la glycémie à jeun، السكر à jeun لقيتو طالع شوية، صافي قلت ن éviter شوية الحلويات هادو. جبت اختي ثاني tomate concentrée كاب، انا موالفه نشري كاب، هذه رخيصة ومليحه، دير 20000 و 20000 20 ولا 20500 للكيلو. جبت 2 كيلو. جبت باطه هريسه هكا سخبت عليها، جبت باطه هريسه. عندي باطه تاع قهوة في الشهر رمضان، جبت زوج بايط هكا سكر، واحد يحط يعني يشرب قيسو ويحط دائما حاجة زايدة. جبت شريت الفريك، هذا شريته البارح، الفريك جديد، شريتو 35,000 الكيلو. وراني كاتبه في l'agenda تاعي راح نزيد نشري ان شاء الله المرمز. انا نحب نخلط الفريك مع المرمز، هكا كيلو تاع فريك نزيد له قريب برطال تاع مرمز مليح. المرمز يمد واحد الحموضيه مليحة في الجاري. طون جبت هكا زوج بايط، هذا يدير 28,000، 3 boîtes 28,000. جبت زوج وراح نزيد ان شاء الله باطا. انا نستعملو ال thon ندير به macédoine، ندير les pizzas. صافي قلت زوج ما يكفونيش، نزيد ان شاء الله باطا troisième. تشريو على حسب عائلتك اختي، تشري واش ياكلوا la famille تاعك، ما تكثري ما تزيدي ما والو. شهر رمضان راهو شهر الخير والبركة، شوية يوكل بزاف ان شاء الله. جبت 2 كيلو تاع الروز هذا المفور على 14,000 الكيلو، حسبهم لي 28,000 2 كيلو. جبت اختي ثاني هادو sachet congélation. هاد الايامات ان شاء الله راح نشري شوية دجاج. الدجاج راهو يدير 45,000 الكيلو، بصح راهم يقولوا راح ينقصوا له. نشوفوا الا نقصوا له نشرو شوية، نشري زوج دجاجات ولا ثلاثة ونغسلهم ونقطعهم، نديرهم في sachet congélation، sachet استغفر الله، sachet congélation، ونحطهم في ال congélateur. كي نجي نطيب نجبد داك الطريف، وهذا ما كان ما نقعد نجري، ما نقعد نقول له ما كاش الدجاج ما كاش اللحم. اللحم اللي من استطاع اليه سبيل. الا قدرنا نشرو ان شاء الله شوية لحم بقري ولا للشربه، الا ما قدرناش ولا غير نصبو غير بالدجاج برك، هذاك ما كان. شريت هذا papier cellophane، شريت هذا lavette للماعن. انا هذا هو الفال تاع رمضان، شريت للماعن، شريت لهم lavette. هذا ما كان عندي الماعن تاع العام اللي فات، خرجتهم حطيتهم غسلتهم وحطيتهم à côté تاع كل عام نخرجهم، ما زدت شريت ماعن ما والو. ما تكثري على روحك يا مدام، ماشي تشوفي الناس في اليوتيوب شريت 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 وانت قيس قيس، عندك كرا، عندك les cours تاع اولادك، عندك مصاريف واحدة اخرى، عندك دين ماكش مخلصاتو، تروحي تشريهم ماعن وتحطيهم وتقعدي تخزري لهم. لا لا، عندك مصاريفه زايدة خبيها دراهم تلقيهم خير، دراهم وين تحطيهم ينحطوا. بصح لما عند كيسان بال20 كاس الطباسه بالاخر، هذيك ماهيش خدمة. شري قيسك تعيشي هانيه ان شاء الله. شريت بيدون هكا تاع ايزيس. انا نشري هذا لايف تاع 4 لتر، شريته 48,000. عندي قرعه صغيرة نفرغ فيها، كل ما تخلص نجبد نعمر. الماعن في رمضان استغفر الله ما يخلصوش، تقولي يولدوا، تغسلي من تروحي تصلي التراويح تولي تلقي هذاك ال potager زاد تعمر. المهم شرو دائما بالبيدون هكا اقتصادي خير من القرعة. الجافيل انا عندي شوية في البيدون، دوك غير يخلصني نشري بيدون واحد اخر تاع douze، جافيل تاع douze هايل تاع 5 لتر اقتصادي، هذا يكفيني 4 شهور فايت كاع. انا عندي قرعه تاع ريتله تكفيني للشهر باذن الله. جبت test، انا عندي الصابون نخدم بهذا test يخرج لي الحوايج الله الله وما يشهبش. هذه فيها 700 غرام، 750 غرام، دير 19,000. انا موالفه نشري الكبيرة تاع كيلو ونص، ما لقيتهاش حاطين غير هذه، شريت وحده هكا. شريت les torchons، شريت هكا paquet 13,000، وراح نزيد نجيب paquet ان شاء الله واحد اخر. يعني جبت قرعه تاع خل، قرعه تاع خل تكفي على هذيك تاع زوج 3 قراعي 4 قراعي يا اختي، ديري غير بالقطره برك يكفيك الخل. الدجاج انا ما نغسلوش بالخل، نغسلو غير بالملح برك، نحلو كاع ديك الزفوريه وداك الشحم الزايد وكامل يجي بنين الله الله. انا ما نحبش ندير الخل كي نغسل الدجاج، نحيلو كاع الطعمه تاعو، نغسلو غير بالملح برك. من بكريه jamais درت انا غسلت بالخل. جبت قرعه مزهر ان شاء الله كي نسخنو نديرو قطايف ولا قلب اللوز. وجبت اختي ثاني جبت حميصه، جبت هكا طل تاع حميصه 15,000، هاوليك دوك نشمخو ونطيبو ونخبيه في ال congélateur. وجبت ثاني جبت باطا هكا تاع ستار، راجلي يسخف ساعات يحب ياكل في السحور، يحب ياكل pain gâteau بالمارغرين هذه بالزبده هذه تاع ستار. جبت هكا باطا les épices. شوف لي جبت باطا تاع جامبو، هذه كان ساعات نحب نطيب بها، ما نطيبش بها دائما، mais ساعات نحب نشري هكا وحده ونخليها. les épices مازال ما شريتش، عندي هذه sachet تاع قرفه، وعندي sachet تاع كمون، وعندي sachet تاع فلفل كحل. انا les épices مازال ما شريتش، خاصني راس الحانوت راح نشري، وخاصني فلفل كحل راح نشري، راني كتبتهم كامل في l'agenda. باش كي نروح نشري les épices ماشي نلقى هذا les épices خاصين بالشوربه وهذه خاصة بالدجاج وهذه خاصة ما نعرف بواه. لا لا، شري قيسك. انا نشري راس حانوت، فلفل كحل، قرفه، شوية تاع كمون والربح، هذا ما كان. ما نزيد لا هذه لا هذيك، ما نكثرش على روحي المصروف. جبت اختي تاع sachet تاع vermicelle، on sait jamais تنفع لنا نديرو شوربة هكا vermicelle. ولا جبت ثاني خميره تاع الخبز، جبت هذه صغيرة لخاطر عندي وحده باطه راهي محلولة كبيرة، نكمل بها هذا الشهر وتكفيني. ثان جبت هكا باطه صغيرة. جبت ثاني باطه تاع العسيله، جبت باطه تاع العسيله للقطايف، نحب نخدمها بالعسيله تاع المرجان. القطايف تجي هايلة هذه، ما نزيد لها ni ما ni والو، تجي هايلة. عندي الملح وزدت sachet. باطه تاع كاطو هذا كاش ما تنفعنا نديرو dessert. ولا جبت كيلو تاع كاوكاو، الكاوكاو راهو غالي، راهو يدير 39,000 الكيلو. انا قلب اللوز نحب نديرو بالكاوكاو، جبت هكا كيلو، وراني كاتبه في l'agenda تاعي الكاوكاو تاع العيد ان شاء الله نزيد نشري كيلو ولا كيلو ونص واحد اخر للعيد. جبت اختي العزيزة ال flan، جبت هذا كراميل، وجبت fraise كامل ال flan، جبت 4 كيلو ان شاء الله. حنا ناكلو بزاف، نكونسومو بزاف ال flan في رمضان. نحب مور التراويح كي نجي نلقى حاجة باردة نحب ناكل ال flan هكا من الاخر. انا نحب في رمضان نحبو ال flan يبرد لي على قلبي. جبت اختي ثاني زبيب للطعام هكا sachet. جبت مايونيز، جبت هكا وحده كبيرة وحده صغيرة، ال macédoine ولا la salade، هادو يكفوني باذن الله. انا ما نكثرش بزاف هذا المايونيز. جبت وحده تويسكو غبرة تاع الحليب، عندي بناتي يصوموا يحبوا يشربوا حليب بالشيكولا الصباح، في السحور يحبوا يشربوا حليب بالشيكولا، وبنتي صغيرة ما تصومش تشربوا بالحليب. جبت تشيشه هذه هايلة سوسوميد، راهي 2 كيلو دير 16,500، فيها 2 كيلو ولا غير هايلة. هذه القلب اللوز للمقروض كلش، تشيشه هايلة. قلت نزيد نجيب منها ان شاء الله. جبت غير رحت موراها مرة موراها لقيت غير تاع كيلو دايرينها 10,000، صافي طيح 2 كيلو 20,000، صافي قلت نستنى حتى يجيبوا تاع 2 كيلو نشيها 16,000 خير. جبت كيلو تاع الطعام. كي لحقت للدار انا حسبت لي رفت رقيق، لقيته moyen، نخليه مع لي هذا ونزيد نجيب رقيق ان شاء الله للمسفوف. وهذا ما كان اختي قضياني رمضان. مازال لي خصني واش خصني ال fromage، خصوني لي خصني كاع، راني كتبتهم في ورقة. انا نمشي بالورقة والستيلو ما نخرج كامل عن الميزانية. ثاني راني شريت قضيان تاع العيد باش ما يجيش الفيديو طويل، الخطرة جاية نوري لك ان شاء الله اختي واش وجدت للعيد. وهذا ما كان، تبقاو على خير، ونتمنى من هذا المنبر من هذا الفيديو ان شاء الله كل وحده راهي تسمع فيا ومازال ما شراتش القضيان يا ربي يفتح عليها، وان شاء الله تفرح، وان شاء الله ربي يرزقها هي ومولا بيتها. وهذا ما كان، تبقاو على خير في الامان.